معلمة، اخ، درس اجتماعيات، راح اقولها ليش انت مرسبة بنتي؟ مطيتها نتيجة 30. بعد الاولى لو الثانية؟ ثاني. 8. ايه. لو الثانية؟ 8. علي. الو. الو. السلام عليكم. حبيبتي، كل الهلا. بنت مطيتها نتيجة 30 مرسبتها، ليش؟ وهي شاطرة. حبيبتي، ما عرفتك. أنا هسه اللي راسلتك. ام طالبة يعني عندي؟ اي عندك، بس مطيتها نتيجة 30 وهسه خطيت تبكي وتدق على راسها. طب والله، شنو اسمها؟ اسمها رقد باسم علي. رغد؟ اي رقد، هاي ضعيفون ام عيون كبار. ليش هيك؟ يعني عليك الله ترسبينها 30 وهي شاطرة، كل مرة تاخذ الأول. ما عرفتك انت مين حبيبتي؟ هاي أم وياك. خالة شلونك؟ حبيبتي، خالتي، كل الهلا. بعد خالتك، انت ليش مرسبة بنتنا وهسه خطية هي بيها فقر دم وتبكي، تقول أول مرة أنا هيك تسوي بي أم الاجتماعيات، وهي بس هي عندنا يمه. حبيبتي، على راسي اتصالك وانتي وبنتك، اتشرف بيك، بس انا هذا الاسم حقيقه ما عندي طالبه. لا، شو اسوي؟ هو انت هسه شوف المديرة قل لها ليش هيك؟ أول مرة تجينا 30 نتيجة خالة، وأنا هسه مريضة. شو لا تزعلين، انت امنا ان شاء الله، وانتي جايتنا 30، تقول بيبانة 30 نتيجة، أول مرة هيك، أنا كلها أخذ 90 من 90. 90، انا عندي طالبه اسمها رغد، بس يمكن ابوها. اي. 90. يا بعد امك، فدوى غديرك، شو اسوي؟ حبيبتي، لا، على راسي باكر. حتى الحاج باكر للمدرسة هاكي. لا علي. طيب يا السلام عليكم عمو. اهلا وسهلا عمو، اهلا وسهلا. بعد عمي، هي هسه بنت نقطية تدرس وشاطرة، تاخذ كل على الاوائل. راسي عمو. على عمي. راسي عمو، على إيه. راسي عمو. اي بس خالة، بعد خالتك خطية، هي هم هسه مريضة تسودنت. لا، ليش تتسودن؟ ماشي عم، المرة هم انه مريضة، انا مرتي وتوي مسوي عملية لعيونها. يا شو تسوي خالة؟ ويلة ما ادري شلون. لا، دموعك غالية علي. ويا ويلة ويلة. لا، اسم الله عليك. لا. عيني، لا اسم الله تبكين، عليك. لا ليش تبكين. ان شاء لا الله. تبكين. لا والله. هذا ابوها وياك ابوها. عين الست، شلونك؟ على راسي حجينا. شلون؟ على صح. راسي بابا. انا بنتي بس هي الوحيده عندي، وهسه اجتني تؤمر. تبكي. تؤمر تؤمر. رحمة الله على والديك، وانت بنت ناس طيبين. تؤمر، على راسي والله، هاي الدموع ما والله. تروح. يعني اذا راحت من عندي بعد شو اسوي؟ يعني احرق روحي. لا، اسم الله، دموعكم غالية. ما ادري شو اسوي، هسه اخذتها للمستشفى، هسه شو اسوي؟ يا لا يما. والله، يلا احسبها، انا عندي طالبه اسمها رغد. بعد ان شاء امك. الله الاحد تجيك النتيجه ناجحه وانتم تامرون. يا أصلاً فدوى أنتم غديرك تأمرون. خالة، بيش اجازيك بعد امك. اي والله. على راسي. والله ودي الست هسه راح افرحها واقول لها الست مالتك تقول النتيجه ان شاء الله طيها 50 60. اي. تؤمر والله. هذا ابوي وياك، هذا تؤمر. ابوي. باباتي، تؤمر. بعد عمك، الله يستر عليك ويعطيك العافية بعد عمك. يا عيني، فدوى روحك. رحم الله والديك. إيه، مشكور عمر، بس شو اسوي؟ اما مريض وكنا يعني شو اسوي؟ ابدا، باباتي. انا حبيتها، شو اسوي يا ابوي؟ عفوا، دموعك غاليه علي، وانا ان شاء الله مثل بنتك. بالسلامة بالسلامة بعد ابوك، بالسلامة، رحم الله والديك. يا قلبي، فدوى رحت لكم، تدللون.